السلام عليكم الزلفلاوه عسلامة نون غلا شاني ان شاء الله لكم يكل بخير مي لا بروميير فوا زاي من شاني وندير مرحبا يسوا ان شاء الله تابوني مقرص وتاكتيفي من كلوش هكايا باش يكون تلحقني كل لي نوتيفيكاسيون اكني تخضر مسايا تبارطاجي ديتيوم اون فيديو زي سكايا quelques idées كي pour l'anniversaire كي pour la vidéo هي alors تعني الجور l'anniversaire يلي وحيد الجور l'anniversaire ينو vu que يعني نلول presque كيف نتات لو 12 نكيل 14 alors نعليت كان يوث يعني يوث لا جورني فوالا الوغ ني راس بارطاجي اليوم كوم دوري يعني دا شو خدم غيكل باغي نمطوله في اليوم كوم جا ديجا افيك يعني ميساج دو نيما فوالا بغيت بارطاجي اليوم ان شاء الله هذه حضر بكل تيمه اليوم وان شاء الله هذه حضر بكل يعني الوالدين غيكل اون جينيرال فوالا كوم جا غتسلم الميساج هي ولا ربي العمر ان شاء الله هاك محرز ربي والراويب ويفك ربي ان شاء الله الصحة ان شاء الله هتربح حتى تتوزيعات قسمك متساعة تقشيشتي ودعامتي والخير عثني صوتك مربي على الخير تتفاسون كيف فرحة قوليو مالقري ومدعي الغا القاطو مي فرحة قوليو ان شاء الله لونغ في كمي من ربي قيال عليك قيال السمين قاذاون دايا فوالا كني تسلم يعني ستا ميساج كني ودنيغ يما يعني الجور l'anniversaire انو تشي عيثي داكيا بار ميساج فوكال فرانشمون سا ما في فريمون ان غران بليزير بيان سور سورتو كني ودنيغ العيبه ديك تعيشنا كغربه هيكل يعني تحوجن السوتيان لي بارونسن فوالا كني تخزر مديا نكعدر تحانو تاني ونصدن كادو بوغ يتقشيشتيو ومن بعد ميدولا اخان بيان سور واحد لي بريباراسيون يعني لنا حوايج على ديجا الافونس باش كي الجور باش دارت عليه بدا يعني واحد الغرب بزاف تاع المويني تربين ونساء الدريه كيتب تحت يعني وعر شويه باش ديال فكي الغوبارينس يعني سي سمح لي كان في لافوينو باسكو قينها الخير شويه فوالا كذا كنا يتخزروا مع لا اكسومه يعني على الجيغوي واحد الخضراء يعني بدي غزي سقبل باش يعني داك شمني كي لي زيبيسني بوغ اكسومه على بوغ الجيغوي على غاس البصل على غاس تيسكرت على غاس فلفل بركاني فلفل صغار واحد شويه الملح فوالا خلط غيك الوحيده بيان سور الزيت خلط غيك لا ماريناديه ومن بعد الديره كي اكسومه كنت خطرهم يعني على راسها كيس الموس باش تكشمك لا مارينا الدنيا داخل وداغن ادي فغ يعني بنين اخر بيان سور ذا يكني ودنيا كي زوار غزيس باش يديو يعني رابيدمون يعني يدوي على غيك المزور على الصباح زيك بيان سور اكومباني ان شاء الله واحد البطاطا زولديا واحد دلاريكو فوالا كذا كنت تخضر قلبخ ثاغن باش تعلق الجهه اثنين يعني لا غوسيتي بارطاجتي ديجا ديت يوم لا شنيه فوالا كني ودني يعني لي حاره كاع شويه ذا شي خمر اونطخ يعني لي غوسيت كا تراديسيونيل هذا على الحاجه كان كي رابيد الور يعني ديسيدي غدا على غا فلفل واحد الجيغويه واحد غن يونا كاين جوازه كاين جلبانت واحد دي بولات داغن نويا زيت فوالا ذيا نكي عدا غي فلفلين ودان واحد طوماطيش بيان سور نكي سي اوليه نقلو على خين كان الفور على غير كليا فلفلين كي البلاطو بالفور ومن بعد اثعلغ ذي الفور كي باش يعني نخدم غير بزاف الزيت بيان سور اون فوا يود يكل اسقشره كي يعني قشره ديريكتومون ومن بعد الصغيزه كني ودني على بزاف لعبه يعني قلون ثانكيا اسي يعني ني راسه خمره كي اشونجر شويه باش نخدم غير يعني بزاف الحوايج كي زيت الزيت بزاف ومن بعد تورا بوغ لا ماريناد ني دقي من زقليا كني تزريم يعني كسر كسوم نسيه دماغ البطاطا صفورات ومن بعد ريختي dans la marinade وكسومني نزقليا تالمون يعني ديبلاسير كان كسومني على dans un autre يعني بلاطو على غاس البابي الومنيوم ميكل ومن بعد ني غاس لا ماريناد ني وتصروح راه اكني كان الوغ ني غاوند على البطاطا ني اكي زيس يعني فوا 15 فورات باش تطفيك الكونيا لا ماريناد بيان سور اكناد على ضاغن يزور ديالني واحد دلاريكوينو كيف فهم صفورة ضاغن ومن بعد خدمه كي ضاغن فوالا اون فوا يود الجيغونيا يعني ريغ الخضريه لا ماريناد نيا ادير غيك لكي كلش يعني الفور باش
غادي توحمر اون ديرنيير فوا وداغن باش يعني افون مث بريزونتي غني افون ميلا وسنيد العبادنيا هذه اللي داين ديجا قاعده غثيكل اثجا كي الفور ومن بعد ماذي اللي قريبه على غثي تسحمو غير شويه كان كيا لكن ودنيغ يعني سورتو كي يلعب ما دي ارتحدني الفو كان دي اورغانيزي ماني سوما سينو سي با فاسيل يعني ونادي لي داخل كلشي ماني سيكل جوست لورغانيزاسيون باش تربحهم الوقت. فوالا ذي عدا على غد لي بولاتينو كي على غد يعني كنت قارطاجين كان كي رابيدمون كان كيس وينس تجي البنت على بيان سور البولين واحد فصلني قليغ ثني كل مليح واحد لي زيبيس ومن بعد ارنيغ بوغ لي بولاتنيا على يعني البلوند بولي على غسيكل بيان لي زيبيس ثايا كنت خضرهم ومن بعد ما غدا كي قليغ على خنتا كي لي بولات كي تدورانين يعني لا فورميه مشيت تدورانين ومن بعد قليغ ثنت ومن بعد هنترغ الجوازنيا يعني اسمها اللي داين توجي البنتنيا وين الحوالني مزوره هذا راه تيداكين البوليا جوست كي باش هذا نتذكم لين تدونت شويه ومن بعد على فان اسعى على كي واحد 3 كويير كنين لا كريمه كي ليكيد فوالا وذجر تجرا كي سوف لي غاز انفيرون 10 مينوت كان فوالا وذا بور لا سالاد على دون سالاد كي سيزار يعني كني ودنير يعني على كلش فيت في كان وكني ودنير يعني جي با انفيتي بزاف العيباد يعني يافي كو ما سور واحد تمغارتيس واحد نكنيه كان فوالا بور الديسير داغنيغ بور لي فروي على غدا كاين ان بلاطو خمرتيس كلش كاين البلاطو هي يعني بريزونطابل لي بريزونطابل وذا غنساشون شويه تبقاتني يعني تنسروسي وبور لو غاتو على غويه كي بارطاج غاديكم ديجا يعني لي ريسيت كاين لي جنواز يخدموا غيكل فوالا ثايا فوالا اي بور لا تابل اون بعد راح داغ لا تابل بدا يعني تبريباري اختي داكيه بيان سور على غد يعني ورد اون تابل اثنين تلاقى جاردان سكش ما تضخم على غاسو نابكيه وذي بدا سور سيرتي مجلوبينينو ذي دان تو سكي كي شيبس واحد لي توست ياكل فوالا هنايا داغن فوالا على غير كي تيرنجاوين دي فورشيتين مواسي بيان سور واحد داغن على كني ودنيغ كل يوم كيا على فوالا هنايا عثايا الجيكوين واحد الخضراني فريمون يفرض فريمون العليث مليح وبيان سور يعني كل واحد كل يوم يعني ذي خدم على حساب الجيبيس يعني يختار رغويتني فوالا وكنت قرا شاك فوا يعني ان شاء الله وين يسعنا ربي ترزق وان شاء الله وين يسعنا نسيك من ربي وذي يعني وذي السن امشي اللي صرف يرزق يزدي في ربي ان شاء الله داي يفوا الحق ندي زانفيتينو يكل بدن يعني لا سالادني في الفلني يكل ومن بعد ذير بتاع داك سميه على اختك كيك مجلوبين كني ودني يعني جلي كومباني واحد لاريكو واحد زروديه واحد البطاطا فريمون يفرض بزاف بنين يعني مام لي زانفيتينو عجبتهم بزاف بور لي بولات نيغ الجوازين يعني نجي البنت اثايا فريمون ضرني في الدخلف فوالا انا لي فرويني لكن ودنيغ يعني سا شونج شويه على خنا كايك البلاطو ومن بعد كوني بغان هذه دم يعني هذه دم فوالا ومن بعد اون فوا ديباراتي غيك لا طابل نيا نتشاي من سيني الكل الوغ نعدار لا طابل بور لا طابلين كي على غاس اون طابله كايك الكوان يعني على تاكي لو تامي بيبا بيك فوالا اتايا نتعلم من الواش ولي بستوحان تحبين توسكيا كيا لي كولور ياكل ولكن ودنيغ اولت ماتوي لا تارتي او فريز كني ودنيغ سيتي يعني لولغيون الشهر نتذكر لو 12 نكيا لو 14 الوغ يعني على راس انيفرسير اون روتار شويه بصح معليش كني ودنيغ يعني ميم تشمع ثني راستي داك نقول تامني بيبا بيك وين لي زاسيات نيا فوالا يعني كي تحبي راه نتفرح كي سورتو كي لي انيفرسير انسن سورتو يعني كي نقلق الغربه وسعاره لا فامي وسعاره يعني بزاف العبادي اللي نديا الوغ مثلا اون بتيت اوكازيون كي جو بروفيت يعني دي سن تفرح غيثند الكل فوالا يثي الغاتو فرانشمون يفوت العاليث مليح ومن بعد تورا وندوري يعني زو حكي لي كادو وندوري غشوي ديال الحق نيكل فوالا ذي بور لي كادو يعني تورت رماركي بلي كنت نبدل لا فاينو باسكو خدم غير المونتاج الميم جور ولكن ودنيغ بور لي كادو اذا كي تعلي تندول تما بور سيدا راوي غاز دويه وي يعني حكو ديكل اولا فيا فوالا ثيا يحكو يعني لي زيستوار كلي بور ثم غير تندول تما كيف داغد يعني
تاع لازدا كاين غب إسيدرا وحيدا غن انساك دا غن إنكير. فوالا سنين غيك يعطيكم الصحة إن شاء الله أكم دار إن شاء الله الخير أكنس نقار. فوالا ثايا لساكني تويد يعني تمارثنيا ولتما. فوالا ثايا أكني ودنيا يعني ستنساك دو مارك غاس. فوالا درنا يزوي ذاك يدا غني سيدرا. وبوغ العباد يعني بغينا ديزاين لا فيديو استعرب سي لا بروميير شانينو ادم إسيدرا. فوالا سي على غنزيس يعني لي روسيت لي روتين جيس يعني كلش تينا كنستعرب تيست قبيليت. اي فوالا بوغ الكازيو دا غني ويت البونطالون يا مورغان بلس تريكو يدا غن. فوالا ثايا فوالا واحد داغن ولت ما داغن توياز لا فيست يعني إسيدرا. فوالا نكي لحق على لا فان لا فيديو وندي نعطيكم الصحة مليح متقيم ميدين لا فان لا فيديو ان شاء الله. ادن ملاقا لا بروشين فيديو ان شاء الله.